جاء رمضان اسنج هجر. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. يا ور رب التيامنتن ننجا رب سبحانه وتعالى يا ور ربي خيسن التيامنتن كتب عليكم الصيام صوما فردي سنرته فجرة كما كتب على الذين من قبلكم أكور ريسنين درارتي درقمتهت صوما عبادة باتن عبادة سند فجرة أكما ورد بررت عبادا دبرت يجو لعلكم تتقون أكرب صدات تنيفي صدا ربي خيسني كيداتن سنقيامة قوتو صدا چارجي أكا ورتن سنيف رمضان نيسن لك بيجي رجاء ربي سبحانه وتعالى رمضان نخنيس صوما نخنيس أياما معدودات قويا واللكا وما تيمراس قفا نما قويا لكا وما خيست درقمي سينجا مقالا خيست درقمي تتقويا لكو يسان قبض مقالا ملكيلات تتقويا سيهقود مدابت مقالا يرو تتخيست يرون سن خساران قمني سنتو يسند فيجر جاء رب سبحانه وتعالى نبين كينيا هيكا رمضان خنيك نجان رمضان هقوقه جاء رسول صلى الله عليه وسلم هقو رمضان نسين إذا دخل رمضان هقو رمضان نسين فتحت أبواب الجنان قاف رمضان سين رب سبحانه وتعالى خبجاي ساتف جج دجي سمي برد برسيه كونين شفتي أكسمت تفججا فتحت أبواب الجنان هليل جنة سدتن تبن مجا وغلقت أبواب النيران هلال جهنم شفا مجا وصفدت الشياطين شيطان تجلنا في ببهيتو نمر راهلان لمجا فتنان ساني أكنا ميبادا رب دور كنيف جج ربي غرغار جاء ربي سبحانه وتعالى دنديتي ساتين هدا هل كان شوف جاء رسول صلى الله عليه وسلم فينادى مناد هل كان رمضان خنا شوفا للبات كوت للبا يا باخي الخير أقبل يا نمتج خيري برباد يا إسوان برباد أركج شوفلو ويا باغي الشر يا نمتج شري برباد لابد يا نمتج خيري برباد أقبل خوتو ولانتي برباد الجرتسن أسين سين مجيت الكنش فرب سبحانه وتعالى قيسما ملائكة دجي لتيرقى تندجي دنيا تنرى قلقلت للبتا سفت تنسقلي بافتي أمة اتهمت تنكوني دجي الراخنا هند عيلان اتبافت إرقى يا باخي الخير أقبل يا نما خيري ديمو يا نما خيري جراقة برباد يا ور جنة سينو فر يا ور خيري دنيا برباد أقبل خوتو قرى جنة هلان بنمتي خوتو جي مليكا للبوت إرقمه معنا خيست مسلم توني أكوان جاني تفكات هيكا الربا وسنتهن هيكا انساني وان جامين فكات أنا قبرتش هاجا قبسن أنا خن خيري بربادسن أنا خيا ربي وان فرسن لبي برباد الجر أنا خنجي فكات ولسان حالهم يفرحون تنافر مسلم توني دنيا قوتورة قمدي جره قمتشو رمضان سينسا قمتشو رمضان أفنيسو من جلقبو قمتشو مسلمة هني رمضان سمتشو
قمتشو ومتقوتو ربي قبراتو رنسن رمضان خيري قبون التلفو قمتشو سنقبا ولسان حالهم جتشاجر مسلم توني مرحبا يا رمضان بقدوم شهر الصيام والغفران يا رمضان بقنا قيان رفت جتشو رجرا باتنا رارمات الرب خبجات تقرسا باتنا متخيسا ربي خبجاسي قدسسن عمري سانيتي نساني الدفور أفجتشاني جرا مرحبا يا شهر الصيام والقيام يا باتي خبجا يا باتي سومنا يا باتي أرارما في طلاب قنقيان رفتجتشاني جره وشهر التوبة والغفران باتي توبة باتي أرارما وشهر الصبر والإحسان باتي صبريتي في باتين أرجوما باتين خيستنا ماتي أرجوما نعم ولملاسل رمضان كم باتي غفراناتي مت رسول خيم صلى الله عليه وسلم جياخنا خيستي ولا رحمتات بنمجا جياخنا خيستي ولا رارمات رب الرابنم جياخنا خيسه لا إتكم من النيران إبد الراب لسجدشولات بنمه ربي جياخنا خيس قبروتا إبد الراب لسومس ربي قبروتا جياخنا خيس رحمة إسام بربادا ولا بناف ربي جياخنا خيس وأنم لسوداته هند جلاس باس نعم فتحت أبواب الجنان ولا لي جنتات التبنمه جنة نجاء رسول صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان تتزين الجنان قاف رمضان دفئ ولا لي جنتا بنين ليس رب سبحانه وتعالى جنتا تببر فمجا ملائكا جنتا ولا لي هندن بنت أكا قبروني مسلم توني دنيا رت مسجد بريفت ولا لين باتي تنخيس جنن بنمي ببري فمجا أما تخيس جنن شفاترة أكوان تكلين هور لين كيس جرات خوان تكتن دهاني ولا لين جنتا خبج خناف خبج رمضاناتي فلا لين ساهن دبنار الرهدو هور لينين رمضان خنخيس نميامت قبرون ربي خن اسنيف جج ربي جنته ومسن جنة خنا خيست رمضان وج سومنوف سومنك أما خنتهن بشن نقاري قن موراف نمهدو تروهنسا تن دنيا رت دلب دي خود تجانين نمهدو تدي مججو نمهدو تو اسم براهف سفر رمضان وسو وجيا وجروه الرمضان وجسمت شوف منابانه نموت هدوتو مسجد خنغيستي مسجد ساتي رمضان سومنوف به وسو رمضان سمت شوف به جرو وقاقوتو خيس خنتور رمضان خندور قرى قبري دي مجرى نمه هدوتو رمضان خناس ختمو ربي بيخ تناف ربي سبحانه وتعالى وانقر قد سد رمضان خنا خيستي خطب ربين وان قبرتش كايو قرتي برباد تشوقب وان قبرتش قلم قرتي تقلوقب وان قبرتش هرقتي اركتشوف قبو ربي سبحانه وتعالى خطب ولو الرحمة رحمة اركتشو ربي خطبه افرت رحمتك كيساني فقولو ولا رحمة بني رحمة جنة التوسون ديفني أكا رحمة ندتشي رتي قدبو أكا نمني رحمة هورة ربي قلما فختب قبرون نسومنا رحمة قلما ساني قرأتشو قبو ولا رحمة تبنمي رحمة ركتشوف نمني شفتنو كايو رحمة ركتشو قرأتشو قبو إني دكفار رحمة إني لما فان كايو رمضان خي صومنوتف صومن خي قلمساق النموراف والنية خايتو غفران من الله رب الرار مركتشورة أرارم رب الرار كتشورة فبات جتشو
قاف رمضان سين ربي هلا رحمة بنيه قبرتش رحمة سن كيس سين مالينا كي بسوت التيانة ورقا كما كفرته بهو التيانة رمضان سين سومن الجر رب ولا في سوق فامت رمضان سين مالين الرابه قبض رمضان دفع مال سرتي هم بسوق به رمضان ندفع مال الرابو فتشو قبضه قبطي ربين نمني هندي أكركتو خطب نمني شفتي أكيسا قنمو خان كتب نما هند مسلم ما خان همت واخا صلاة التريستو واخا أما طاهرتين فيستو وان ولي قلت ربي صاف كتب أبوابها رحمة ولا الرحمتها بنمت جج ربي خطب ولا الرحمة أنا ما هندا فكبنمت إسا هاريد فيفيس إسا باتي خلطوك فول ربي لابتي فيس أكا إسا فكاتت رحمة إسا فكات ربي أكبن دور سخنا خيستو خرنن دراخنا ولا رحمة أكبن ربي خطب نعم ولا رحمة أنا مورسمت رمضان نسينا نمني شفتي نسومنا رمضان نسينا نمني صلاة قمنيس نصلاة رمضان نسينا نمني شفتي خبجا رمضان أبافت ربي تشغي ستمو وان قبروني قبطي سانيتي بهتي أنس إني رحمة بلتي آنوهن أرارم ربي سيخن نورا غفران من الله ربي الرارار مركتشورا قبطين جبين ملي أرجما ساتي ربنا ما قل رحمة ساتي آني رحمة النساء بلال إن رحمتي غرقت غضبي رحمة النخية رحمتك كنماتي متجا رحمة النخية دلن سوخية انجفتجا ربي خلي مال ترتيس اللالو ربي مالي فمدرن صلاتني سنقافته يوقل كله يتنفت يا إسهاري رمضان وجه سومنا مسجد التسمتشو نف يا إسا وان دران التجر مع سيالك كسينف ولا النماتي في ولا الرب يده ولا ربي السنتي في النامة ولا الرحمة ربي أكام بلورة نما هندقيسي ولانسا ركومت إن رحمتي سبقت غضبي رحمة النخية دلنسوخية انجفتجا مكتوب عنده يسب رب الريف ميجرة تحت العرش تاقل من رحمة سن نما رحمة بربادو فده نما توبتي من منبوس نما عران فين قبل جي نما كينان كيسة رسري مت يا رب جي نما توبان نفتي توبان الراقبل جي نما رارما خرجون تري ربي رارمان برباد جيف قال من تينيا تحت العرشي جسنجلتيس إسا برجر قال من رحمة سن ملايكا أجج رحمة قريف جوني قطتمان قال من رحمة ربي هركجرة بكما سنت رحمة ربي سي خطبه تناف واسن إسلاما يرو رمضان ندف شفت ساني إسلام الناساني في الرد أرقم سيساني رمضان ساني سمت شوف مسجد قوتا